نشوفوا شنو فما في وسط الهرم. دخلت للأهرامات وهذا اللي صار فيا. اجا نحكي لكم كيفاش بدات الحكاية. وصلت لأعظم إنجاز هندسي في التاريخ ومن عجائب الدنيا السبعة، والدخول ب60 جنيه للعرب والمصريين، وخذيت الحنطور. اركب الحنطور واتحنطر، واركب الحنطور واتحنطر. وبعد ما غنينا وعطاني سقط الحنطور، بدات جلسة التصوير. أيوة. الله اكبر. وبعد دخلت في الهرم الصغير بما انه سعره تابع التذكرة. L'inclinaison 45 درجة. وبداو يجيوني الأسئلة الوجودية. تو نحب نفهم كيفاش بنيوه، ضربت راسي. L'avantage كي تبدا انسان قصير. هذا وسط الهرم الصغير، شفتوها؟ حجر وكل، فماش مومياء. نفس هوني صعيب شوية والطقس سخون، والسقف تحسوه حجرة واحدة. والمكان هذا عبارة على قبر. راسي باش ضارب في الحيط déjà. وبما انه تقطع عليا نفس، ما نجمتش ندخل للهرم الكبير. وتوا قولوا لي، تنجموا تدخلوا وسط الاهرامات؟